وحدة تحت اسم اليمن، ما دامت الوحدة بها مبدأ احتلال. ودعت أنا أهلي ولفيت الكفن، يا حرية يا موت ما عاد في مجال. يا حرية يا موت ما عاد في مجال، لا تسوية لا حل يا محتل ولن. الله أكبر. نرضى ونتنازل على حفنة رمال. نعم. كلا ولا نرضى بدحباش العفن، يحكم على أرض القبائل والرجال. رجال غير الجنوب الحر لن نقبل وطن. قسما برب العرش ذا آخر مقال. لو يخرج العصفور من بطنه لبن لو يسلكوا أسلوب من نسج الخيال. والله ما نرجع لو الكل انسجن، لو يقتلون الكل في ساح النضال. نعلم الأجيال حبك يا وطن. نعم. والأب با يخبر بناته والعيال إن الجنوب الحر عاصمته عدن. وصنعاء هي المزراب لنعاج الشمال. عدن الحضارة تألقت في كل فن. عدن الثقافة والكرامة والجمال، لكن سحقا للشرادم والخوان باعوا الوطن والعرض بمناصب ومال. واليوم جاءوا للتسامح والهدن، وحوارهم وحده ولا نبغى انفصال. وحده قبيحة أشبعت قلبي حزن، يا من تنادوني بارد سؤال. وينها والطاغية الملعون هاجمني وشن، أربح على أرضي سهوله الجبال. من آخر المهرة إلى بندر عدن، كم دمروا أرضي وكم من دم سال. الله أكبر. من آخر المهرة إلى بندر عدن، كم دمروا أرضي وكم من دم سال. ومجزيم صبري كم تحمل واختزن، وحراكنا السلمي ضرب أروع مثال. لكن سحقا للشراذم والخوان باعوا الوطن والعرض بمناصب ومال. واليوم جاءوا للتسامح والهدن، وشعارهم وحده ولا نبغى انفصال. وحده قبيحة أشبعت قلبي حزن، يا من تنادوني بها رد السؤال. وينها والطاغية الملعون هاجمني وشن، حربح على أرضي سهولة والجبال. من آخر المهرة إلى لحج وتبن، كم دمروا أرضي وكم من دم سال. ومجزيم صبري كم تحمل واختزن، لكن السلمي ضرب أروع مثال. لكن نفاض الصبر يا صنع اليمن، سلما ما ترحلوا دون القتال. وان تطلبون الحرب فالآل استحن، مشحون متلهف لساحات القتال.